السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله نتوما والاهل ديالكم ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفة رائعة رائعة جدا. اليوم غادي نحضر معكم السفه المدفونه بالدجاج بالكسكسو بالدجاج، كتجي رائعه. على بركة الله شوفوا المقادير. اول حاجة هنايا عندي الدجاجة فيها كيلو ونصف. هنايا الدجاج حسب الافراد العائلة ديالكم، تقدروا تزيدوا هنا الا تقل حسب العائله، حسب الافراد العائله. هنا عندي شوية ديال الماء، نص كاس صغير. هنا عندي سنينه ديال الثوم، غير وحده كبيره. هنا عندي حوالي معلقه كبيرة ديال المعدنوس. هنا عندي الضمة تاع الزعفران. هنا عندي التوابل الخاص تاع الدجاج. هنا عندي غير نص معلقه صغيره. هنا عندي معلقه صغيرة تاع الخرقوم، تحميره، الابزار. هنايا عندي جوج ملاعق تاع سكينجبير. هنايا ندير سكينجبير، راني كثرت سكينجبير حيت الدجاج كيبغي سكينجبير. خرقوم، البصل، الضمة الزعفران، ندير الثومه، معدنوس، وندير الماء. صافي. هنايا البنات الدجاج المغسول بالملحه والحامض. هنايا البنات ما غاديش ندير نيرشم ولا ما غاديش ندير ملحة حيت الدجاج فيه الملحة، والضمه ديال تاع الزعفران حتى هي فيها الملحة، ما غاديش ندير فيها الملحة دابا في هاد الشرموله. ندخل مزيان، نلبسوها مزيان هاد الشرموله، وما درتش الزيت حيت باش هاد الشرموله يدخل مزيان في الدجاج. هنايا الدجاجة قسمتها على 4 كما قلت لكم حسب الافراد العائلة، تقدروا تزيدوا. هنايا الدجاجة غادي نخليها ليلة كاملة. من افضل البنات خليو الدجاجة ليلة كاملة باش تجي لذيذة بزاف بزاف، واللي ما عندهاش الوقت تقدر دير عادي، ما ديرش بحال الطريقة درت انا، طيب الدجاج عادي، ماشي ضروري هاد الطريقة. صافي غنديرو من هنايا، نديرو في الثلاجة ونخليه ليلة كاملة يتشرب كاع الشرموله. وصافي نتلقى معكم ان شاء الله غدا ان شاء الله. قبل ما بقى الا كان الدجاج، هنايا عندي المعدنوس وقرفه. هنا عندي 5 بصلات، 5 ديال البصلات، صغار ماشي كبار. نتوما الا كانت عندكم بصله كبيرة ديروا غير 3 الحبات. بسم الله. هنا درت الزيت، غادي ندير المعدنوس. نخليه يتشحر. نخليه يتشحر. درت النار مهيله باش العطريه ما تحرقش. من بعد ما تشحرت غادي ندير البصله وغادي ندير النار مهيله باش البصله تلقى الماء ديالها. بحال هكا نتوما تقدروا البنات تنقصوا البصله، انا بغيت الدغمه تكون شوية كثيرة حسب الكسكسو. وصافي نخليها تشحر مزيان. صافي دابا ندير المعدنوس معاه، غادي ندير القرفه. صافي غادي نخليه يطيب خاطرو تشوفوا. وغادي ندير هاد الماء، هاد المرق ديال الدجاج. صافي هادشي غنديرو وغادي نخليه يطيب على خاطرو. صافي بالنسبة للكسكسو البنات، هنايا عندي الكسكسو، الملحة، الزيت والماء. بسم الله بسم الله. هنايا البنات درت تقريبا نص كيلو وشي حاجة. غادي ندير الملحة اول حاجة، غندير الزيت. بسم الله. غندير الملحة، وصافي نخلطو بحال هكا. هنايا الكسكاس راه كيسخن، لبسو مزيان بالزيت بحال هكا. وغادي ندير الماء. بسم الله. صافي ونخليه يتشرب مزيان. من بعد غنديرو يطيب. ما شرب الكسكسو نحلو بحال هكا. ما تفور التفويره الاولى. بسم الله. كتشوفوا هنايا البنات درت الكسكسو نوعية رقيقه. وغادي ندير الماء. بسم الله. هكا سخون. نديرو بالمعلقه. ندير له صافي، نخليه يتشرب. الا خصو الماء غادي نزيد له وصافي، نخليه يتشرب. من بعد ما شرب، هنايا غادي ندير الكسكاس. بسم الله البنات، حيت كيخرج البخار مع الجناب، داكشي علاش درت هاد كيس بلاستيك هكا. غادي نحلو وغادي يتفور التفويره الاخيرة البنات، حيت غادي نفورو جوج مرات. البنات، هنايا بعد ما طاب الكسكسو ديالي، التفويره الاخيرة ما وريتش. هنايا راه الدجاج طاب كما كتشوفوا. هنايا البنات، ملي كيتشحر الدجاج، غادي نزيد شوية ديال الماء. بسم الله. دابا غادي نهزو بحال هكا، راه طاب مزيان، شوفوا بحال هكا. من احسن يطيب مزيان البنات. شوفوا المرق ما بقاش بزاف. هنايا البنات انا ما زدت لا كريه، ما زدت لا ملحه، ما زدت شي حاجه، غير هذيك العطريه اللي درت في الشرموله. نخليه، درت له النار مهيله البنات باش ما يتحرقش. هنايا غادي نفتت بحال هكا. العظام نديرو بوحدو، وحتى الجلدة نحيدها، راه سخون كتشوفوا. هنايا البنات انا درت البرقوق، درتو راه كيطيب، درت له الماء، درت جوج ملاعق تاع السكر، درت شوية ديال القرفه، ونفس الحاجة غادي ندير حتى الزبيب. الزبيب غادي ندير له القرفه والسكر، هو راه اختياري، تقدروا ديروا حتى المشماش. صافي نفتتو بحال هكا. بعد ما سخنتو واحد شوية، دابا غندير بحال هكا حتى سخون. هكا، وغادي ندير الزبدة. ملي غندير الزبدة عندي الزبدة، ندير واحد جوج ملاعق كبيرة بحال هكا، وغندير السكر. هنايا درت السكر كلاصي، سكر ناعم. انا يا بنات السكر حسب الرغبة. غادي نخلط السكر، الزبدة والسكر يذوب في حارة الكسكسو. هنايا غادي انا شعلت على الدميره وغندير الدجاج بعد ما فتتو كما تشوفوا، وغادي نخلط هكا. دابا غادي ندير بسم الله بحال هكا، غادي ندير غير النص. ونص ندير فوق الدجاج. نضغطوا عليه هكا بحال هكا. ندورو نحطو الطبسي. وهنا البنات غادي ندير الدجاج، بسم الله، بحال هكا. نضغطو عليه بحال هكا. دابا نحيدو هاد الإطار، بسم الله. هنايا البنات راني دهنت المول بالزيت بحال كيف كتجي، شوفوا رائعة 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 كما كتشوفوا. احسن البنات دهنوا المول بالزيت باش ما يلصقش. هنايا البنات التزيين كما بغيتو ديروا الاختياري. هنايا غادي نجيب هاد، هنايا جبت شوية تاع الكركاع، شوية تاع اللوز، طحنتهم بحال هكا. نديرو بحال هكا. اختياري التزيين. نبداو حتى الكاوكاو. بحال هكا. وغادي نهز هاد بحال هكا. هي غندير الزبيب بحال هكا. كما قلت لكم الزبيب راني غسلته، درت شوية تاع الماء، درت تاع السكر والقرفه وخليته يتعسل بحال هكا. ندير اللوز هكا مع الجناب. وندير هنايا على شكل وردة بحال هكا. صافي. هني غادي نجيب هاد البرقوق بحال هكا. بحال هكا. دابا ندير هاد الكركاع بحال هكا. البنات هذا هو الشكل النهائي اللي حصلت عليه، شرائر ما شاء الله كما كتشوفوا، راه راسها تشكل راسها كما كتشوفوا. نسيب الاختيار البنات كما كتشوفوا راه كتشهي. ايوا البنات ما تنساوش ديروا like، اشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، بارطاجيو مرحبا بكم مع الاصدقاء ديالكم، ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومع السلامة.